مرحبا. اليوم رح نحضر سوا أطيب وأسهل صوص شوكولا ممكن تحضروه بالبيت، وبعد أطيب بكتير من يلي منشتروه. بصراحة يلي عم نشتريه من برا ماركة أجنبية وعم بيكون كتير غالي، فاليوم حبيت أعلمكم كيف نعمل كمية أكبر وطعمة بعد أطيب بكتير من يلي منشتريها جاهزة، وقوامها بجنن. فيكن تحطوها بقنينة وتستعملوها كصوص شوكولا مثل ما شايفين بهيدا الشكل. يلا خلينا نشوف وتابعوني للآخر لتعرفوا شو حطيت لطلع قوامها بهيدا الشكل. أول شي عندي حليب بإبريق الخلاط، رح احط الحليب ورح احط معه الزيت، واكيد المقادير كلها رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. ورح ضيف عليها السكر البودرة، وكمان رح ضيف عليها الكاكاو الغير محلى اكيد لانه ضفنا سكر بودرة، وكمان رح ضيف رشة من الفانيليا تعطيها نكهة كتير طيبة، واخر شي رح ضيف رشة صغيرة من الملح لتعديل الطعم. هلأ رح نخفق كل هالمكونات بالخلاط، وهيك بتكون صوص الشوكولا. شايفين كيف صار عنا بهيدا الشكل؟ عملنا كمية أكتر من يلي بنشتريها بالمحلات، وما كلفتنا أبدا أي مواد غالية. كل المواد موجودة عنا بالبيت. شايفين قوامه بجنن مثل يلي بنشتريه، وبعد أطيب صدقوني ريحتها بتشهي. بتمنى إذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، وإذا عندكم أي تعليقات أو أي أفكار فيكن تكتبوا لي إياها تحت الفيديو بكومنت لنعملها سوا بأفكار وصوصات جديدة. وأنا بشوفكن بوصفة بعد أطيب وأطيب. ميرسي.